بسم الله الرحمن الرحيم. يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا الله يا رب، يا الله يا رب، يا معز يا مذل، يا معز يا مذل، يا باسط يا الله، يا الله يا خافض، يا الله يا خافض يا باسط يا الله. سبحان الخالص المخلص، سبحان صدق الوعد، سبحان الحق المبين، سبحان ذي القوة المتين. يا رب يا الله يا رب، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا رب يا الله يا رب. سبحان الله والمنة لله، سبحان الله والعظمة لله، سبحان الله والعزة لله، سبحان الله والسلطان لله، سبحان الله والمجد لله. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا الله يا رب، يا الله يا رب، يا معز يا مذل، يا معز يا مذل، يا باسط يا الله، يا الله يا خافض، يا الله يا خافض يا باسط يا الله. سبحان الخالص المخلص، سبحان صدق الوعد، سبحان الحق المبين، سبحان ذي القوة المتين. يا رب يا الله يا رب، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا رب يا الله يا رب. سبحان الله والمنة لله، سبحان الله والعظمة لله، سبحان الله والعزة لله، سبحان الله والسلطان لله، سبحان الله والمجد لله. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا الله يا رب يا الله يا رب يا معز يا مذل يا معز يا مذل يا باسط يا الله يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا باسط يا الله. سبحان الخالص المخلص سبحان صدق الوعد سبحان الحق المبين سبحان ذي القوة المتين. يا رب يا الله يا رب يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا رب يا الله يا رب. سبحان الله والمنة لله سبحان الله والعظمة لله سبحان الله والعزة لله سبحان الله والسلطان لله سبحان الله والمجد لله. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا الله يا رب يا الله يا رب يا معز يا مذل يا معز يا مذل يا باسط يا الله يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا باسط يا الله. سبحان الخالص المخلص سبحان صدق الوعد سبحان الحق المبين سبحان ذي القوة المتين. يا رب يا الله يا رب يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا رب يا الله يا رب. سبحان الله والمنة لله سبحان الله والعظمة لله سبحان الله والعزة لله سبحان الله والسلطان لله سبحان الله والمجد لله. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين
وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا